بطلوا هاي الملاعيب، عندنا لعبات ذني، دعموا المنتخب هسه بالجديد، ذيك راحت والله ومحمد وعليه وولت والنست. فدوى روح لكم، دعموا المنتخب هسه بالجديد. هذا كلام صحيح. ودعموا ذول اللواعيب البرة المظلومين. يلا. المحترفين هم شنو قناة المحترفين؟ اعرق روحي محمد سياسة. اليوم ليش دائما يقولون اللاعبين المحليين يعني معطيهم حجم اكثر ومكان اكثر. هسه عندنا نجوم، دا اسولف لك انت على مود تنشرها، اني شوي استحي انشره. عندنا مو ناس نجوم شوطين ما يقعدون، ذولا لعبوا تدري شو وقت؟ دقيقة 60 70 العبهم، ذولا النجوم الهسه. هذول السوبر عندنا بالدوري العراقي. الهسه دا يلعبون، العبهم دقيقة 70 65 وحق كل حرف بالقران. رياضية لو شنو انت؟ وانا رياضي يعني بالقماط العب بالمميه تكتك بيها. يعني انت هذا كلامك. من الله خلقني رياضي يعني، بس انا ما احب هذا المجال، ما طبي لان مشاكل وعالم ما تعرف تسولف، مع احتراماتي للزينين ويشفصون ومشاكل. تمام، احنا ماكو ان شاء الله ما تشوف. فعبناها. يعني قصدك واسطات من داخل الموضوع؟ طبعا، لا شلون؟ هذا الحجي خابر علي، هذا فلان خابر علي، هذا من عمة فلان. لا شنو ما ليش خطي ذولا فرق شعبية ما لعبهم بالقران. هذا فريقنا عندنا هنا بالكفاح العبوا ويا اليمن صنطه 6 بعلي بن ابي طالب.